مستولي على كل حاجه والله. انا اللي جاي. طب انا اعمل لك ايه؟ ما هي حاجتي انا اللي بلبسها، بتلبسها ليه؟ ما هو شبشب. عمل حاجه؟ شبشب. تلبس لا شبشب ليه؟ فين شبشبك ده؟ اهو ده اللي هو ابو صباع. ابو صباع مش ده اهو. هلبسه. بس طب ما بص يا شبشب، بص يا بص انا كنت بستحمى. اعمل ايه يعني؟ لا انا هطلع بالشبشب المبلول. نشفه. لا يا باشا انت تنشف. ده اسمه ايه ده ان شاء الله؟ ده لا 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 لا. ما تلبسش شبشب تاني. بس براحتكم بقى يا جدعان. يعني انت زعلان ان انا لابس الشبشب ده ولا الشبشب ده؟ ما هو ده بتاعي برضه، ما هو المشكله إن ده بتاعي وده بتاعك. ليه بقى انت تاخد ده وانا اخد ده؟ ده مريحني عشان طب الشغل. وده مريحني انا كمان، ما اشوفكش لابسه يا بقى. ابني ماشي، ايه المشكله؟ مشكله، ما انا لما بلبس ده بتعمل لي هليله. ده ما تجيش جنبي. وانت ذاكر اخر ما تجيش في جنبي. الصيف بقى اخد انا ده وخد انت ده. اشمعنى بقى؟ عشان انا ما بلبسش شراب في الصيف. طب انا رخر. انا دلوقتي قاعد مرصرص متلج. طب فلابس شراب، البس بقى ازاي شبشب بصباعي؟ عادي دخل صباعك فيها يتخش. البس ازاي شبشب بصباعي؟ ما تتعبنيش ونشف الشبشب وغور. دلوقتي المهم ما اشوفكش لابسه بس. هتعمل ايه يعني؟ يا ابويا بعد ايه؟ انا بقول لك يعني ما اشوفكش لابسه. اتفضل. ماشي؟ اتفضل. طب انا بقول لك يلا اتكل على الله. البسوا الكوبايه. لا الكوبايه خساره. طب ماشي براحتك. انا قلت لك ما تلبسش الشبشب. طب يا يوسف لو الشبشب ده اتقطع مفيش شباشب، عايز ما في عادي بس ما تلبسهوش. ماشي. طب اما نشوف. ربنا يسهل.